ألا ليت الشباب يعود يوما، فأخبره بما فعل المشيب. ماضيها لا يبدو كحاضرها، ولا ليالي ميلان تبدو كليالي اليوم. ميلان يخسر برباعية، هذا حديث يعجب الحليم منه. وكيف لا يعجب واسم ميلان كان يرعب الخصوم. أظلمت ضواحي ميلان حتى الشمعة التي كان يضيئها عجوز ميلان في زاوية السانسيرو انطفأت. شيوخ ميلان تجاعيد وجوههم تخفي حزنهم، وأطفالها ترى دموع أعينهم من صفاء وجوههم. أما مافياتها فقد لبسنا السواد ليس دفاعا عن ميلان، بل شوقا وحزنا على زمن جميل. خف ضوء ميلان وهاجرت عاشقات الطليان، وأصبح الروسونيري وحيدا بلا ضوء يضيء له الطريق.